السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الصلاة والسلام على رسول الله. نهاركم زين ومبروك، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. بديت لكم بالورد، ان شاء الله ايامكم كامل ورد وعطر ونهاركم زين ومبروك. صباح الفل، صباح الورد، صباح كل حاجة شابة وطاقة إيجابية. كما تشوفوا البنات، فطنت نروح كما العادة directement نفتح نهوي الدار، نفتح التواقي باش يدخل لينا هواء نقي باش تبعت لنا الطاقة الإيجابية. دقيقة برك البنات. هي البنات سمحوا لي خاطش بهت بدلت البلاصة، خاطش وليدي فاتح ال portable تاعو هكذا كيظلني نسجل. كيما تشوفوا البنات رحت directement غسلت وجهي كيما العادة والعوايد دائما. هذا الغسول نتاعي فينوس، غسول صراحة ما شاء الله بالنسبة لي انا. وفرشي سناني، نتوضا، كلش نتغسل. هذه هي. كيما تشوفوا بنات اليوم راح نشارك معاكم روتيني كيما العادة والعوايد، الروتين اليومي. راح نبعث لكم الطاقة الإيجابية، التحفيز، يعني التبسيمة يا البنات، الابتسامة، يا لو كان تكوني مريضة، يا لو كان تكوني ناقصة صوالح في الدار، يا لو كان تكوني خاصك دراهم، يا لو كان تكوني، المهم التبسيمة وخلي كلش على ربي وكون قنوع. كذلك القناعة شبعة تاني، خاش كاين بزاف بنات، بزاف غاشي، بزاف، نحكي على كامل الفئات، البنات رجال كامل كامل. هنا بديت قهوتي، شهيتكم في الجنة. حطيت حبات تاع الكاطو كانوا بعتوهم لي، صراحة أنا ما خدمتهمش. كانت وحدة حبيبتنا وليدها ربح البكالوريا، دارت له حفلة، أنا ما رحتش، هيا بعتوها لي. عجوزتي راحت، أنا ما رحتش، هيا بعتولي حاقين تاع الكاطو. كيما تشوفوا، هنا راح ندير معكم الفطور، وانا ندير في الفطور راح نحكيو. كيما قلت لكم بنات دائما وابدا القناعة شبعه. كذلك الطاقة، بعتي الطاقة الايجابية دائما روحك، زعما خاصك الدار معليش قولي ان شاء الله يجي نهار وربي يعطيني، ماذا بك انتي ما تقعديش. حاولي دايما ديري، تخدمي، تخرجي، تقراي، وصلي للهدف اللي راكي حباتو، وقوي الايمان تاعك، ودائما ديري في بالك الابتسامة يا لو كان ما عندي والو، تبسيمه، الضحكة، طلعي moral ك. حاولي كذلك دائما تحصين القرآن، الصلاة، يعني راح هذيك الصلاة راح ربي وحده سبحانه يسهل لك بالرزق نتاعك، تاع دارك، تاع صوالحك. سواء ما عندكش الدار يعطيك ربي الدار، سواء ما عندكش يعني حبيتي تزوجي ما زوجتيش يعطي لك زواج. خاطر ربي des fois يدير لنا صوالح هكا باش احنا نتذكروه. يعني قال خصاتك زعما دراهم وانتيا mais انتي اصلا ما عندكش، وربي déjà استغفر الله يا ربي انتي ناسياتو، باينة باش ينساك يجي يذكرك، يعطيك نقولوا حنا يدخلك في شده ومحنه باش انتي تتذكري ربي سبحانه. المهم هنا دائما نقول لكم بنات كونوا قنوعات، كونوا ايجابيات، كونوا كلش. كيما تشوفوا هنا البنات كنت ندير في الفطور. هنا كانت عجوزتي اللي معايا. هنا السردين هذا البنات مع الروز مع توابل توبناه كامل، ودرنا كيما يقول لك دولمه نتاع السردين مع الروز. هذه أكلة صراحة قبايلية، ما كاش اللي قليل اللي يعرفوها غير القبايل. ومن بعد تديري هذيك المرقة وتحطي فيها الكريات نتاع الأرز مع السردين متبل وكلش كيما تشوفوا. المهم كيما قلت لكم هنا روتيني راح ندير لكم كل شيء. هنا كنت نزرب ونهار يعني كنت راح نخرج للبحر، راح نشارككم وتشوفوا خرجنا للبحر الزيغواط. هنا في بجاية حباباتي. خليكم برك مع الفيديو باش انه تشوفوا كامل الروتين، و même temps نحكي معكم ونعطيكم في النصائح. هذه هي البنات كما قلت لكم، كيما زعما البنات اللي دائما يقعدوا في الدار، قاعدين في الدار ويقول لك انا ما عنديش هذيك الحوايج، انا ما عنديش هذيك، انا ما زوجتش انا. لا لا اختي، نوضي سعاي. مادام كي ما زوجتيش حاولي طمي دراهم، بالك يجي نهار تزوجي وتصيبي هذوك دراهم. بالك عند المهم. شوفوا انا يا بنات نقول لكم باختصار مفيد، دائما كوني دائما ايجابية وخدمي، ما تقعديش. الصلاة، الدعاء، كما تشوفوا دائما تبعتي الطاقة الايجابية لروحك. عندك دارك ماشي منقيه، نوضي نقيها. عندك هكذا تقلق، خرجي حوسي. المهم دائما حاولي انك تبعثي طاقة ايجابية لنفسك. هذا هو البنات. راح نخليكم خاطش الفيديو مازال طويل، عنده 11 ولا 12 دقيقة. اعطيوني رايكم في الروتينات اللي ندير لكم فيها. هنا البنات راني ندير في la douche، يعني نسيق فيه، غسلت حوايجي هكا، حوايج يلزم باش نغسلهم باليدين باش من الماشينه زعما. غسلتهم، سيقت la douche حاشاكم. راح ننشر الحوايج. كان هنا كنت مزروبه صراحة. هنا كان الزوج الكريم ربي يحفظه ويخليه لي إن شاء الله، نتحيله من هذا المنبر. هنا كان هو راح يعاونني، هنا قال لي انت ما تخرجيش برا بالكو يشوفك الغاشي، انا اللي ننشر الحوايج خاطش عندي البالكو برا، يعني في يعني ماشي زعما لداخل في الدار. هذه هي البنات، قريب نوصل لنهاية الفيديو. نقول لكم دائما كونوا ايجابيات، كونوا عندكم طاقة ايجابية، كونوا لكم دور في الحياة يكون ايجابي اكثر من سلبي. هذه هي البنات. هنا كان هو زعما ينشر لي الحوايج وانا نصور. قال لي هبلتي حبيتيني طلعيني، قلت له لا لا ما نطلعكش، قلت له ما نطلعكش تنشر برك، وانيا انت ما خليتنيش زعما تخليني نصور. كيما تشوفوا بنات هنا عطيوني رايكم الله يستركم. وبخصوص شوفوني نحاول دائما نجيب لكم مواضيع. شوفوا بخصوص البنات، دليلة راهم يقولوا كامل راجلها مسكينة تزوج عليها وهي تخبي. واش نقول لكم، حنا نقولوا ربي يجيب الخير والله يعوضها. قال لك بلي دليلة شيطان الزوج تاعها، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، خاش هذا الاسم صراحة انا ما نحبوش. هنا البنات وصلت، كنت ناويين زعما نروحوا لبحر زيكواط، ولكن بعد الزوج انه قال ما بقاش الحال خاطش بعيد بزاف زيكواط علينا، قال اقرب يعني لينا وهو بحر تيشي. رحنا تيشي تبحرنا شوية. وهذه هي البنات. كيما تشوفوا. يا درا البنات دليلة زعما حكاية صح ولا ماشي صح؟ عطيوني رايكم في التعليقات على الروتين اليومي تاع التنظيف وتنقية تاع الدار والنشاط هذا. واعطيوني رايكم تاني على دليلة، est-ce que صح الزوج نتاعها طلقها، هي قالك طلعت في عرس هذيك واسمها يا ربي راح لي تلفت لي راح لي اسمها، قالك باللي هي ما حكات قالت بلي انا ما طلقنيش، والله ما على بالي. المهم البنات نقولكم وصلت نهاية الفيديو، ما تنساوش like واشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. كنت حاولت اني نحط لكم كل التفاصيل. هذه هي، نقولكم bye bye، وصلت نهاية الفيديو، بسلامة. هاي ماما.